السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد وفيديو جديد على قناتكم نضال نيوز. من بعد الضجة اللي ناضت بخصوص خروج المؤثرة والكوميدية لبنى الجوهري اللي صرحت بواقعة الاعتداء، مايا تدخلت في الموضوع من بعد ما تواصلت بصديقة الطفولة ديال لبنى اللي خرجت وكذبات هاد الادعاءات، وهنا شابكت ما بين لبنى ومايا. ما نطولش عليكم، تابعوا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا شنو واقع بخصوص الموضوع. خلاص، انا حل ال live، ردي لي ال compte ديالي tout de suite. غتردي لي ال compte، هضري مع ال scammer ديالك يحيد. سمعي نقول لك، كنعلمك de écoute، tu as 5 minutes. سمعي، personne ne t'écoute، personne ne t'écoute، كنسمعك غير انا، personne ne t'écoute. je ne suis pas folle باش نحط صوتك. كنقول لك غتقولي لل scammer ديالك يرد لي ال compte ديالي. سمعي لي جوج كلمات، راه شوفي، je te donne 5 minutes. اقسم بالله ما ال scammer ديالك رد لي ال compte ديالي، je vais tout poster. si شوفي، سمعي لي، راك tu es en train de tout faire. ردي لي ال compte ديالي، ردي لي ال compte ديالي، ردي لي ال compte ديالي، ردي لي ال compte ديالي. ما كاين حتى شي واحد اللي غيقيسو قدك، tu es la seule اللي عندي معاك un conflit. ردي، صافي، très bien. شوفي، انا علمتك قدام الناس كاملين، ما سمعوكش، سمعوني غير انا. قولي لل scammer ديالك، قولي لل scammer ديالك، قولي لل scammer ديالك يرد ليا ال compte ديالي. très très bien. ردي لي ال compte ديالي، غتردي لي ال compte ديالي. شوفي، هاد التمثيل ديالك، stop. ردي لي ال compte ديالي. ما تقوليش لي arrête، il n'y a que toi. ردي لي، واخا، très bien، ردي لي. لا، tu me connais très bien. دابا الضربة بنكره، زيدي عصبيني. Tu me connais très bien، je te connais très bien. غتزيدي تكتبي، قسما بالله سندخل عليك الحبس، وانا ما داخلاش المغرب يا 12، سمعتي؟ انا ما داخلاش المغرب. غتزيدي تنكري بان قلتي tu me connais pas. Tu veux jouer à ça؟ Tu veux jouer à ça؟ Est-ce que tu veux jouer à ça؟ Est-ce que tu veux؟ D'accord. ردي لي ال compte ديالي، ردي ال compte ديالي، بركة من التحرميات. Non، هذاك اللي خدام عندك اللي عطيتيه الفلوس هو اللي كيدير هادشي. Très bien. Non non، ce n'est que toi. انا كنقول لك tu es la seule اللي انا ما دايرها هاد يومين. دابا سمعي لي، غتقولي لو يلا صافي، c'est je te donne 10 minutes. شوفي، انت ما كتعرفيش هادشي، le scammer اللي خلصتيه هو اللي كيدير هادشي. عطي، سمعي، حيت tu sais très très bien pourquoi. شوفي، انا حتى دابا باقا je n'ai rien fait. Tu dis à ton scammer, tu dis à ton scammer de merde. Très bien, très bien, très bien. Ça fait très bien. D'accord. Tu ne me connais pas et tu ne sais pas de quoi je parle. Tu es une menteuse. Tu es une menteuse professionnelle. Tu es une menteuse professionnelle. دابا شوفي. Pourquoi je veux te détruire؟ D'accord. والو، صافي. دابا tu veux jouer à ça؟ كلشي غادي يطلع يعاود كلشي. دابا مني دابا شوفي، انا شوفي، une page انستغرام نيت باش نصوب وحده جديدة وباغا، ماشي مشكل. انت ما قصتيش هذاك. شوفي، هذاك scam، ما قلتش لك انت، قلت لك scammer ديالك اللي خلصتي، bien sûr. وسبحان الله، et comme par hasard avec tout ce qui se passe ça. Tu es une menteuse، tu restes، tu mens comme tu respires. صافي، ردي. Je te connais très bien. ما دويناش ول البارح؟ Tu es une menteuse. ردي ليا ال compte. تقولي je te fais ça parce que tu es une scammeuse ou parce que tu as engagé quelqu'un يطير ليا ال compte. غتردي ليا ال compte هو هذاك، ما غترديهش، je te donne d'ici quelques minutes، je vais dévoiler qui tu es à tout le monde avec des gens qui veulent parler depuis ce matin، d'accord؟ Mais bien sûr، اجي دعيني في ميريكان، اجي دعيني في ميريكان، je t'en supplie، viens le faire، viens le faire. ما درتي ليا والو، très صافي، très bien. ردي لي انستغرام ديالي. هذاك اللي قاسو قول ليه ردوا لي. صافي، très، ماشي مشكل، ماشي مشكل، صافي. بيناتنا les réseaux sociaux، المحاكم. اجي دعيني. علاش بالعاني؟ مالي ما. لاش؟ Pourquoi؟ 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 À ton avis, pourquoi؟ Parce que tu es une menteuse, parce que tu es une menteuse, parce que tu. ردي لي انستغرام ديالي، ردي لي انستغرام، ردي لي انستغرام. La scammeuse، النصابه، المنافقه، الكذابه، ردي لي انستغرام ديالي. راه غنبدا نعرعر، راه غنجبد تصاور، راه عندك des gens، عندي des audios، غنحط كلشي وجي دعيني في ميريكان، نضرب عليك الحبس وانا فخوره، حيت انت انسانه ما مزياناش. انت ما مزياناش، ردي ليا ال compte ديالي. رد، قول هذاك اللي طير ليا ال compte يردو. نجبدك ولكن il le faut. هادي 3 سنين طاطا هالة دارت une campagne تضامنيه مع متضررين وضحايا سيتي كلوب. ما كاينش شي صحافة في المغرب ما دواش على الموضوع à travers الناس اللي كانت كتطلع les preuves اللي كانوا عندها. كاع تخاصمنا انا وياها à cause de ça، وداك الشيء واحد الروينه تضامنا مع ضحايا الظلم. كلشي كيصفق ليها، وتيك توك مقلوب، فيسبوك مقلوب. هادي بعض الاسابيع ولا بعض الشهور، même pas، je pense واحد 3 mois، كانت كتهضر وفي un moment ديال قلبها مدقدق قالت على راسها انها تغتصبات ملي كانت صغيره. علاش ما تضامنتوش معاها وما درتوش هاد الحملة كي درتو مع لبنى؟ جاوبوني. واحد السؤال واحد اخر، علاش في هاد la vidéo ديما كنحس براسي انا دايرة ذنب. كاين trending sound؟ علاش؟ Donc علاش tu as choisi trending sound دايرها تحت من une vidéo؟ C'est quoi l'intérêt؟ وخاصكم تعرفوا بان هاد le choix de photo راك حنا اللي كنختاروا les photos اللي كنحطوا، حيت ملي كتجي تفرجي في، بلاتي، حيت هاد اللعيبات اللي كتشوفوا حنا اللي كنختاروهم، d'accord؟ ماشي ce n'est pas le début de la vidéo automatiquement. هانتوما vous avez compris، هادو photo thumbnail حنا اللي كنختاروهم. بحال هادي، elle a choisi هادي. دابا حيت كاين واحد الفئة ديال البشر خاصهم الخشيبات، انا غنشرح لكم اليوم بالخشيبات وما غنسكتش. وخلاوها الناس ديال الناري على جهد. عندي الجهد احتراما la communauté ديالي، احتراما للمتابعين، واحتراما للمغاربه، واحتراما للبنادم اللي بسيط ومسبق العاطفة وكيتخور ديما كيف تخورنا قبل منكم ما مرة ما جوج. Donc انا الا عندي شي بلاصة في السوشيال ميديا ولا في المجتمع المغربي، يا مزيانه يا خايبه، الا انا عارفه شي حاجة حقيقية وخاصكم نتوما تفيقوا بها، غادي نقولها وغنتحارب فيها، ويدوز الوقت او طوال الزمان ولا قصار غترجعوا على هضرتي. ما يمكنش ليا نتحير على شي حاجة وانا ما عنديش التاكيد. دابا مثلا انا ساكنة في واحد l'immeuble جديدة فيه مزيان، وخرجت هذاك النهار في ديك الزنيقه اللي ساكنة فيها، وقف عليا واحد الباسل. مهم جا قرا عليا زابورو وجبدت واحد la pression بقى فيا، عطيتو 50 درهم وزدت. تاني واحد المرة انا خارجه من الزنقة ويقف عليا: انا عارفك كتساليني، ولكن دابا عطينيها واحد 100 درهم. قسما بالله اختي ماريا ايتا الشهر الجاي تكون عندك 150 درهم مجموعه، كوني هانيه. تاني خداها. اي واحد النهار اختكم ماريا وقفات على رزقها. انا كنعطيكم مثال ماشي عليا انا، مثال زعما بيا انا. قالت ليه: شوف عطيني رزقي وداك الشيء. ويتكسل: لا صبري عليا وانت عارفه ظروفي وانا يتيم، انا يتيم اختي. وبدات الهضرة في العمارة هكا كطلع، وخرجوا الجيران وقالوا: لا صافي اختي، راه عارفه الدري ما عندوش والديه مسكين، حرام عليك، راه كيتقاتل، راه كيمشي يخدم شوية كيهز في المرسى، راه كيمشي شوية يخدم في التبنيت، راه مقاتل مع الوقت. كتقول لهم: ولا اني راه عيق، انا كنكمل لك راه بزز، راه بغيت رزقي صافي. وبكى لهم، قال لهم: ولكن انا يتيم وانا يتيم وهادي وهادي وصافي. ولكن هو راه عزيز على الناس، كنقول لكم serviable ويهز معاك ويتسخر لك tout ce que tu veux. مزيان باقي.